عرفت انه خيك اجى بنت امبارح؟ لا ما عرفت، هلا عرفت. مبروك. سماها هالة على اسم امه، فكرة انه يستفزني. سماها هالة على اسم امه اللي بحبها. نحن مش كل شيء بنعمله بيكون موجه ضدك بابا. يمنى فلت لانه مش طايقتك، يوسف سمى بنته هالة لانه ما بحبك، وانا فليت لانه بكرهك. لا بابا، نحن كمان عنا حياتنا وعنا همومنا ومشاكلنا. يمنى فلت من البيت لانه هيدا البيت بذكرها بامها، ويوسف اكيد بده يسمي بنته هالة على اسم امه اللي بحبها، وانا اكيد بدي اهرب وما اعود اسال عن حدا من بعد ما اعرف انه امي قتلت اهله للشاب اللي انا بحبه وكنت رح اتجوزه على لحظة. نحن كمان عنا مشاكلنا اللي صارت بسببكم انتو. معها حق، معها حق بكل كلمة قالتها. عم تتشكى من الوحدة فوزي؟ عم تتشكى من بيتك الفاضي؟ تقرب من ولادك لحتى يملوا لك بيتك الفاضي. لك خلص بقى، خلص شيل الماضي من راسك وعيش نتفي مع ولادك ولاد ولادك اللي بلشوا يجوا على هالدنيا. روح تعرف على حفيدتك، انسى شو اسمها، روح شوفها وحبها مثل ما الجد بحب حفيدته وبيتعلق فيها. أنا بتقرب منهم وهن بيتهربوا مني، وأمنيتي انسى الماضي بس هن ما عم بيساعدوني. بدك اياهم هن كمان يساعدوك؟ ولك هن ولادك وانت بيهم، انت الغلطان وهن المصدومين. استوعبهم خيي، استوعبهم. خلص شيل هالماضي من راسك.